بسم الله وعلى بركة الله. من آداب البادية والحاضرة أن هناك عوايد تحفظ الأدب وتفرض الاحترام لكبار السن وذات المكانة، ويعرف كبير السن من صبة القهوة، وأول ما يبدأ كبير السن يساق على الفنجال أو صاحب المكانة، أو يجلس على المركى، أو الوليمة إذا كان ما فيه ضيف مخصص. أول ما يقوم كبير السن أو صاحب المكانة من الصحن. كذلك في دخول الباب أو المجلس إذا كان يمشون معه. ويقول الشاعر رشيد الزلامي رحمة الله عليه، يقول: وليا جهل تنشد من القوم شايب، ولا أقول يوجد شايب يعلم الغيب، الغيب يعلم به مدير الهبايب، لا شك يوجد شايب له تجاريب، ومن الدهر شاف الفكر والعجايب، بيض النواصي جبهته كلها شيب.